السلام عليكم. أهلا بكم في حلقة ثانية من برنامج كالطير. اللي ما شاف الحلقة الأولى يضغط هنا، واللي شاف الحلقة الأولى يجي معايا في موقع جديد في فانكوفر كندا وقصة جديدة مع المتلازمة. يوم مشمس جميل، حوريكم محل. Let's go. نكمل قصة التشخيص النفسي بعد مشاهدة قناة MBC4 ومشاهدة حلقة أوبرا عن متلازمة توريت. بعد حلقة أوبرا تفرجتها آخر الليل وأهلي نايمين، شعرت بشعور عميق في داخلي، شعور بالامتنان اللحظة اللي قادتني إنه أجلس الساعة 3 الليل وأتفرج حلقة أوبرا عن متلازمة توريت. كان في شعور سعادة غامر بيني وبين نفسي، ولاحظت إني قاعد أكلم نفسي الساعة 3 الليل بعد ما خلص الحلقة. لاحظت إني قاعد أقول لنفسي: سالم، أنت فيك توريت، أنا فيه توريت، أنا فيه توريت. كأنه اكتشفت كنز. لشخص دوبه اكتشف إنه في حالة عصبية حتلازمه مدى الحياة، كان الرياكشن أو رد الفعل عجيبة شوية. أنت كيف اكتشفت إنه فيك حالة عصبية حتمتد معاك إلى ما شاء الله، ولكن فيك شعور بالسعادة؟ لكن هذا يفهم لأنه كنت أنا في عراك على مدى السنين اللي راحت مع وحش داخلي بدون اسم أو شكل. بديت أحس إني أقدر أبدأ في ترويض الوحش الخفي اللي كان مختبئ في داخلي. في أحد الزيارات لي لمدينة لوس أنجلوس في كاليفورنيا، المدينة جميلة طبعاً، واللي زاروها هي مدينة ساحلية في غرب أمريكا وجوها حار جميل. ففي أحد الأيام رحت إلى كاليفورنيا لزيارة، وفي جامعة اسمها UCLA University of California Los Angeles في لوس أنجلوس of course. كان في دكتور علم نفس ودكتور من مشاهير دكاترة علم النفس في أمريكا اسمه دكتور دانيال سيغل، ممكن في بعضكم يعرفونه. كان له جملة مشهورة أو جملة دائما يكررها في محاضراته، ومحاضراته جميلة جدا. كان يقول: name it to tame it، أو لتقوم بترويض الشيء يجب عليك أن سميه لتروضه. فهذه الجملة رجعت لي ذكريات كثير عن أيام تشخيصي. طبعا زرت المدينة أنا في 2017، وذكرتني بهذه القصة اللي قاعد أقول لكم إياها عن قصة تشخيص. تسمية الشيء معرفته يعني. فلما عرفت إنه أنا فيه متلازمة توريت، مرحلة الترويض بدأت، ومرحلة معرفة اللي أنا كان فيها بدأت، والرحلة وإن طالت كانت عجيبة وفيها من المشاهد يعني، وفيها من الأشياء اللي حدثت أشياء غريبة حنجي فيها تفاصيل حلقات قادمة إن شاء الله.
ولكن name it to tame it. قم بتسميته تقوم بترويضه، والشمس أنا في عيني. إيش أسوي؟ الله يعينكم. في الصباح صحيت أمي، كانت نايمة. صحيتها الساعة 7 الصباح عشان تشاهد الحلقة، إعادة الحلقة في MBC 4، حلقة برنامج أوبرا عن متلازمة توريت. كانت أمي حتصحى للفجر، فأنا استعجلتها وصحيتها. كان الشمس دوبها شارقة، والصالة محل ما كنت أتفرج الحلقة كانت مظلمة، وكان بس في ضوء داخل من البلكونة، ضوء الشمس اللي بدأت في الشروق يعني. فأمي جلست، قالت لي إيش فيك؟ قلت لها تعالي باكي تفرجين الحلقة هذه. فجلست أمي وبدأت تتفرج حلقة أوبرا. يعني ما بدأت الحلقة تدخل في التفاصيل حتى بدأت أمي يعني تبكي بحرقة، وشعرت بمشاعرها إنها كانت تشعر بالحزن وبالذنب، يعني لأنه على مدى السنين اللي راحت أمي كان تعاملها مع المتلازمة تعامل شديد. كانت تحسب إنه أصحابي ما هم كويسين، كانوا يعلمون أشياء وسخة. لا والله يا أمي، مجرد تورنت. فبدأت أمي تبكي، وأتذكر هذاك اليوم كان في تغير كبير في معاملتها للمتلازمة أو وجه نظرها للمتلازمة. طبعا بعد تشخيص حالتي أو تشخيص النفسي، إلى الآن ما صار في تشخيص طبي، كان مجرد تشخيصي أنا النفسي. فبدأت أمي تتواصل مع الأهل، ومن خلال تواصلها مع خالتي، زوج خالتي تمكن من إنه يحجز لي موعد مع دكتورة مخ وأعصاب في أحد مستشفيات جدة المشهورة، وكان الموعد خلال أيام. يعني يشكرون على الجهد السريع. كان خلال أيام من أمي ما كلمتهم في موعد مع دكتورة مخ وأعصاب، وأنا كنت في طريقي إلى المستشفى للتشخيص الطبي الأوفيشال أو الرسمي. طبعا كل ما قرب الموعد وكل ما أنا حسيت إنه بعد بكرة أنا موعد حقي، أنا بعد يومين الموعد حقي، أنا بكرة موعد حقي، أنا خلاص ساعتين الموعد حقي، تحس بالقلق وتحس بالخوف، يعني خوف كبير. أتوقع هذا الشعور طبيعي عند عالم كثير، لأنه إحنا دائما نحس إنه لو رحنا المستشفى وجانا فحص يعني حيقولوا لي أنت سرطان وما يدخل، يعني حتموت خلال يومين. فهذا له مصطلح بالإنجليزي اسمه catastrophizing أو التفكير الكارثي. هذه كلمة مفتاحية حندخل فيها لما ندخل في موضوع المشاعر وتأثير متلازمة توريت على المشاعر ودائرة المشاعر وتعريفها في حلقات قادمة. لكن ذكروا الكلمة هذه catastrophizing، إنك تحسب إنه أي وضع يؤول إلى الأسوأ. not good. يوم الموعد رحنا أنا وأمي للمستشفى وجلسنا في صالة الانتظار. كان في تقريبا شخصين أو 3 قبلي، فاستنينا بصالة الانتظار. وطبعا المشاعر كانت بركانية، خوف وقلق وتوتر وعد بغلط يعني في المشاعر العبيطة ذيك. فلما جاء دوري نزلت الممرضة ونادى اسمي سالم. طبعا أنا وقفت قلت أنا سالم، قالت يلا تعال ادخل، دور جاء. فدخلت أنا وأمي لمكتب الدكتورة كانت لطيفة جدا، دكتورة مصرية الله يمسيها بالخير. كانت جالسة على مكتبها. طبعا تعرف مكاتب الدكاترة تحس ريحتها تعقيم، وأنا هذا الريحة تخوفني، لأنه تحس أنك في مكان في موت. فأنا ريحة تعقيم تذكرني إنه أنا في مكان في موت. ليش ما أدري، لكن كان ريحة تعقيم داخلة في خشمي، فزاد من التوتر. جلست
على يمين الدكتورة، وجلست أمي على يسار الدكتورة، وبدأت الدكتورة تسألني أسئلة: أنت ليش جاي هنا؟ وأنت إيش عندك؟ وكانت تسألني عن تاريخي الطبي، إيش اللي تسويه وإيش الحركات وإيش الأصوات وهل في كلمات وهكذا. كانت تسألني أسئلة جدا شخصية أو أسئلة عن حالتي على مدى السنين اللي راحت. كانت هذه أول مرة أحس فيها بالراحة، لأنه هذه كانت أول مرة أنا أقدر إني أقعد مع شخص وأتكلم بكل أريحية اللي فيها بدون ما في الحكم عليك إنه أنت ولد وسخ، يا وسخ اسكت، يا مجنون. ما في الكلام هذا. كان في أريحية تامة من أسئلتها، وأنا أجاوب لأول مرة في حياتي، أفتح عن الموضوع اللي كان مورقني يعني السنين اللي راحت. فكانت تسألني السؤال وأنا أجاوبه بكل أريحية، وكان في شعور بالاطمئنان إنه أخيراً أنا لقيت شخص يقدر يجاوب على أسئلتي ويقدر يقول لي بالضبط أنا إيش فيه وكيف أتعامل مع الشيء هذا. يعني كنت أول مرة أتكلم في الموضوع هذا وحاسس إني ما كنت مسوي فضيحة. يعني أنا كل ما طلعت لي الأصوات هذه والكلمات حسيت إنه يا ويلي أنا فضحت أهلي فضيحة. فهذه أول مرة كنت أتكلم فيها بدون ما إحساس الفضيحة هذا، فكان شعور جميل. إذا أتوقع عندك تورت روح المستشفى. طبعا بعد المحادثة مع دكتورة نادت الممرضة، والممرضة قالت لي تعال نروح المختبر نسوي اختبارات. طبعا لا علم لي كان عن موضوع الاختبارات هذا. سوت لي فحص دماغ، سوت لي مسحة الحلقي، وماني فاكر كان في هل في كان فحص دم ولا ما في، بس كان في فحوصات. المهم، وبعد الفحوصات جات الممرضة وشالتني وقالت لي فحوصاتك جاهزة، خلاص انت روح وارجع للأوفيس حق الدكتورة أو مكتب الدكتورة. طبعا أمي كانت في محادثة مع دكتورة، وطبعا متوقع، فالأرجح أن الدكتورة كانت تسألها عن اللي فيه أو أسئلة أعمق. فبعد ما دخلت أنا وقف المحادثة وجلستني الدكتورة، وفي ابتسامة عريضة كان على وجهها. ليش الابتسامات هذه أنا ماني عارف، بس كان في ابتسامة. سألتني سؤال عجيب ما حد سألني إياه قبل كذا، وكان أو حتى أي دكتور قبلها يعني ما قد سألني. قالت لي سالم إيش توقع اللي فيك؟ قلت لها يعني أنا شخص نفسي مرة ثانية أنا ماني فاهم، بس it was fun يعني أنا عجبني السؤال الصريح. قلت لها أنا حاس إنه أنا في متلازمة تورت. فضحكت الدكتورة وقالت أيوة أنت فيك متلازمة تورت. فلأول مرة كان في شعور الفاليديشن. I felt validated، أو إنه أنا شعرت إنه في شخص مصدقني أو أنا تم تصديقي. طبعا الآن أنا عندي التشخيص الطبي وعندي المسمى الحقيقي اللي فيها. فهذه كانت بداية رحلتي في علوم المتلازمات وآثارها النفسية وآثارها الطبية وآثارها الجسمانية. فالرحلة امتدت على مدى 12 سنة وما زالت ممتدة إلى الآن. كل يوم في معلومة جديدة تدخل لك. وأخيرا تم تقبلي في البيت إنه أنا اللي فيها خارج عن السيطرة حقي، اللي فيها مجرد دماغ مربوط بشكل مختلف عن بقية البشر. ما أحب أستخدم كلمة ناس طبيعيين، لأنه شخص طبيعي هذا مجرد مصطلح مجتمعي، ما في أحد فينا طبيعي. قابلت أشخاص من 75 دولة في حياتي، وإذا لقيت فيهم واحد طبيعي أعرف أنه مخبي حاجة. ما في أحد طبيعي يا شباب. Exhibit A. بعد خروجي من شمال السعودية انتقلت عائلتي لمكة المكرمة. عشت هناك تقريبا 3 سنين، ودرست فيها آخر سنة متوسطة وأول 2 ثانوية. قررت عائلتي لأسباب شخصية إنهم ينتقلوا لمدينة جدة، فأنا الآن مضطر إني أنتقل في آخر سنة من المرحلة الثانوية وأمشي على جدة مع أهلي. فإنك أنت عندك متلازمة تورت،
طبعا هذا قبل التشخيص، انت عندك الاصوات هذه وعندك الكلمات البذيئه وعندك الحركات، وتنتقل الى مدرسه جديده. الوضع صعب لانه ما حد حيفهمك. يعني ايش حتقول لهم؟ بالله حتقول لهم انا سبيتك عشان ماني عارف ليش سبيتك، بس سبيتك. فاهم كيف؟ فكان كانت مرحله حرجه ومرحله صعبه الانتقال لهذيك المدرسه في جنوب جده، انك تحول من مدرسه دوبك ارتحت فيها مع اصحابك في مكه ويعني ويعرفوا اللي فيك وما همهم اللي فيك، هي مدرسه جديده ومضطر تكون علاقات مره ثانيه مع اشخاص ما حتقعد معاهم الا سنه واحده، ومضطر انك تشرح فيهم او تشرح لهم اللي فيك وانت حتى مانك عارف اللي فيك. شعور صعب. طبعا في المدرسه هذه بدات رحله جديده مع المتلازمه وهو قبل التشخيص. يعني حسيت اني لازم اضغط على نفسي عشان اسيطر على الكلمات البذيئه، على الاقل الكلمات البذيئه، الاصوات والحركات ايش اسوي؟ لكن كلمات بذيئه يعني انا ما كنت ابغى انفرش يعني بصراحه. فاللي صار انه بديت انا اضغط على نفسي واسيطر على الكلمات البذيئه. فكانت الكلمات البذيئه مسيطر عليها، لكن الطاقه هذه حق تورنت تنفجر في الحركات وفي الاصوات. فالمدرسه الجديده كانت رحله عجيبه، لكن بما اني كنت متعامل مع متلازمه على مدى ال5 سنين اللي راحت، فانا شخصيتي تغيرت وصرت منفتح على انه لو قلت لي حاجه ما عجبتني انا حقول لك حاجه ما تسرك. فلساني طول شويه. فانا كنت في مرحله قادر على الدفاع فيها عن نفسي، فهذا شويه خلى التجربه الجديده او صدمتها في المدرسه الجديده تخف، لانه كان اي احد يديني كلمه ادي 10. فالمتلازمه كونت عندي سنس اوف هيومر، بس برضو اجريسيف سنس اوف هيومر اللي هو الشعور الفكاهي، لكن شعور فكاهي حاد شويه. بس هذه كانت وسيلتي الدفاعيه عن نفسي، ومشتني سنه في المدرسه. طبعا هذا الكلام كان قبل، انا حولت للمدرسه قبل شهر من عمليه التشخيص الطبيه. فحتى لما تم تشخيصي واهلي بدأوا يستوعبوا وجماعتي بدأوا يستوعبوا، طبعا مو كلهم، ما زال التنشن او الشد والاخذ والكلمات اللي تيجي منهم كان لسه موجوده، لكن خفت. معظم اهلي كانوا متقبلين اللي فيها او يتظاهرون انها غير موجوده، يعني ما هم متقبلين بس متظاهرين انه ما هو موجود، يعني كأنك انت تطلع كلمه او تطلع صوت وما شافوك. فهذا كان التعامل الاولي حق اهلي او غالبيه اهلي. في جزء من الجماعه كان ما زال يعني المكتوب صح. anyway بعد تشخيصي انا حاولت اني استخدم الورقه هذيك او بطاقه التشخيص او ورقه التشخيص والمسمى اني اشرح وضعي للمجتمع. لما يصير في هجوم علي او عالم يحسوا اني انا قاعد اهاجمهم بكلماتي الغير مسيطر عليها، كنت احاول اشرحهم اللي فيا، لكن كان المجتمع غير متقبل. ما زال انت كيف تفهمني انه مخ مربوط بطريقه غير يطلع كلمات وسخه؟ فانت كيف تفهم مجتمع كان هذه متلازمه ضد مفاهيمه اللي تبناها تماما من الصغر، انه يقول كلام وسخ هذا شخص وسخ، سيمبل، 1+1=2، ما في. فبديت انا احس انه انا في مواجهه جدار عازل، مهما ضربت، مهما حاولت اشرح، مهما حاولت افهم، المجتمع كان غير متقبل لتغيير المفاهيم. وهذا قادني لاني ابدا افكر في فكره واحده بس: خطه الهروب الى الخارج.